بتعصبوا لما بدكن تقشروا شي؟ تعبتوا من القشارات القديمة يلي ما بتلبي؟ مرحبا، أنا ستيف هاركي ورح أقدم لكم الشفرة الثورية روتوبيل، القشارة 3 ب1 يلي فيها تحل محل كل هالآلات، بتقشر، بتشرح وبتقطع. الشفرة المسننة عظيمة لتقطيع الفواكه الطرية مثل الكيوي، والشفرة الجالسة ممتازة لتقطيع الخضروات القاسية مثل الجزر، والشفرة المموجة بتعطيكم قطع رفيعة وروعة. شوفوا بعينكم، كبسوا وقشروا. فيكن تستعملوها على المأكولات الطويلة والصغيرة والطرية والقاسية مثل هيدي اللقطينة. بتتميز روتوبيل بشفراتها السويسرية التصميم المصنوعة من stainless steel، وبتضمن انه تبقى هالشفرات مسنونة كل مرة. حضرت كل هالأطباق واستعملت روتوبيل، وفرت علي وقت وصار فيني أخيراً استمتع بحفلتي. كأنه عندك قشارة 2 3 بآلة وحدة. كتير بحب روتوبيل، فيني قشر الخضرة وما بتعمل فوضى مثل القشارة القديمة. تخيلوا انه فيكن تقشروا بصلة بلا ما تنزلوا ولا دمعة، قطعوا الخضرة بنص الوقت وهي كمان قطاعة ممتازة. قطعوا البطاطا واعملوا جبل من سلطة الملفوف بسهولة، أو حتى شرحوا الجبنة بطريقة مثالية. شفرات روتوبيل الثورية مضمونة مدى الحياة. هيدي آخر قشارة بتشتروها بحياتكن، وفيكن تحصلوا عليها مقابل هيدا السعر الاستثنائي يلي عم تشوفوه على الشاشة. اتصلوا هلأ قبل ما يسبقكن الوقت. اتصلوا بالرقم يلي عم بتشوفوه على شاشتكن واطلبوه هلأ. عملائنا الكرام، نحن بانتظار اتصالاتكن 24 ساعة يومياً، 7 أيام بالأسبوع. هالسلعة المميزة مش موجودة بالمتاجر، وهالعرض التلفزيوني هو فرصتكن الوحيدة للحصول عليها بهالسعر الضئيل. الكميات محدودة، شو ناطرين؟ اتصلوا هلأ واحصلوا على هالسلعة الرائعة اللي الكل عم يحكي عنها. اتصلوا هلأ أو زورونا على موقعنا على الإنترنت www.tvmarket.com. TV Market بيجعل حياتكن مريحة أكثر.